السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في يوميات شيماء. هنايا البنات خرجتكم من الروتين ديال الكوزينة وغتشوفوا معايا واحد المنظر البنات رائع وجميل. هذه هي مدينة المضيق. هاد الصور البنات خديت هاد الصور من الجبل، تبقى المدينة تبقى في الوطن تحت. شوفوا راه هو البحر البنات، شوفوا على منظر. ايه ابو زغلال. ها انت البنات هذا من ديك السكن ديال مجموعة الضحى، هذا تيجيو جيت ابو زغلال. شوفوا البنات على واحد المنظر رائع، اللهم بارك. راها بلادنا البنات فيها ما يتشاف، والله الا فيها المناظر غزالين. بلادنا راه فيها الطبيعة وفيها ما يتشاف، اللهم بارك. واحد المنظر البنات رائع البنات. شوفوا الخضوره د الغابة البنات، هذه الغابة. ايوا هاد الصور، نتمنى هاد الصور يكون الاعجاب ديالكم. شوفوا اللهم بارك البنات. هذا البنات هذا الشاطو ديال الماء جا في الراس ديال مدينة المضيق. وهذه هنا الغابة تطل على مرتي الغنيوات. راه تبقى مرتي تبقى بعيدة البنات، وهنا غنيوات. واحد المنظر البنات رائع رائع البنات. راها بلادنا فيها ما يتشاف البنات، فيها المناظر والطبيعة رائعة البنات. وهنا البحر، شوفوا المدينة ها هي بقات لتحت في الوطا. ونتمنى هذا الفيديو تلقاكم احسن ظروف، وما تنساونيش من التعاليق ديالكم الزوينين واللايكات، وبارطاجيو الفيديو مع احبابكم وصحابكم باش يوصلكم كل جديد. ونتلاقاو فيديو جديد. نتمنى هذا الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في يوميات شيماء. ايوا هنايا البنات خرجتكم من الروتين ديال الكوزينة وديتكم غتشوفوا واحد الاجواء واحد المنظر جميل البنات خارج على مدينة. شوفوا البنات معايا، اللهم بارك، الخضوره والمنظر زوين البنات. ونتمنى هذا الفيديو يكون الاعجاب ديالكم. الطبيعة البنات، وما تنساوش بارطاجيو الفيديو مع احبابكم وصحابكم باش يوصلكم كل جديد. اللهم بارك البنات، واحد المنظر رائع. نتمنى هذا الفيديو يتلاقاكم احسن ظروف، ونتلاقاو في فيديو جديد.